Donc c'est bon. دابا غادي نجيو نكملو. شفنا في l'infini، شفنا cylindre chargé en surface، شفنا cylindre chargé en volume. دابا غنجيو نشوفو sphère، ولكن اول وحده chargée en volume، من بعد نشوفو chargée en surface. ها هو l'exercice كيفاش غادي يكون. Sphère chargée en volume، rho constante، يعني chargée uniformément. يعني هاد sphère هادي الا خديت انا هادي واحد sphère، اي بلاصة لداخل غنلقى نفس les charges، ماشي هاد الطريف اللي غيكون هنا لداخل غيكون كبر من هذا، لا، uniformément chargée. متفقين؟ Voilà les choix de symétrie. اول حاجة l'étape الاولى، le choix ديال système de coordonnées. مادام انني خدام هنا على sphère، خاصني ناخذ اش؟ Coordonnées sphériques. هذا هو الفرق اللي كاين بين في l'infini و cylindre. هنا كنخدموا ب les coordonnées sphériques. Les coordonnées sphériques اللي هما r thêta phi، la base E r E thêta E phi. مزيان. عاوتاني la symétrie، باغي ندرس la symétrie. Voilà، ها هي واحد sphère. نديرو كاع هادشي بشوية علينا باش ما نعاودوش 600,000 مره، راه نفس الحاجة كتعاود. اللي عنده عقده في هادشي يحاول يحفظ الجمله. ها انت عندك واحد sphère، ياك؟ هذه هي sphère، راه كريه ماشي غير دائره، كريه. ها هو مثلا E r، ياك؟ ها هي E phi لديك الجهه، ها هي E phi، ها هي E thêta بحال هكا. Voilà، donc هاد le plan هذا E r E thêta، هاد le plan هذا E r E thêta، يعني هاد le plan هذا غيقسم ليا هاد sphère على جوج. ها هو غيقسمها ليا بحال هكا على جوج، غيقسمها ليا على جوج. متفقين؟ هو c'est un plan de symétrie. متفقين؟ هو plan de symétrie. عاوتاني نفس الحاجه، E r E thêta غادي يكون plan de symétrie، غيقسمها بحال هكا. يعني le champ معايا اش غادي، شنو هي المتجهه هنا اللي déjà، شنو هي المتجهه déjà اللي معاوده هنايا؟ متفقين؟ شنو هي المتجهه déjà اللي معاوده هنايا؟ هي E r. Donc هي المتجهه E r. Donc اصلا في les coordonnées sphériques ديما le champ ها هو radial، يعني غادي مع E r. صافي، غتستنتج بلي انه le champ غادي مع E r. يعني شنو اللي كيعطيها ليا؟ La symétrie. متفقين؟ La symétrie كتعطيها ليها symétrie. Parfois، الله يجازيكم بخير، غير باش نخرج عاوتاني على السياق، دابا في la page ديالي déjà كندخلوا ليها حنا ثلاثة ديال الاساتذه، ياك؟ و parfois كيكون بنادم كيصيفط des questions، كيصيفط واحد الطريقة كيدوي بها، ما عرفتش، انا كنحشم نقرا داك ال message. خويا صيفط ليا ولا انا مغدي معاه ولا معشي معاه، راه خاصكم ديما يكون واحد الاحترام بينكم. حنا هنايا كنقراو، حنا قرايه هنا، انا كنقريكم هذا الشيء، يعني نبقاو في اطار البيداغوجيا ديال القرايه. شي حاجة اخرى ما عندي ما ندير بها. Donc الله يجازيكم بخير. القراية انا غادي نحاول نعاونكم بال maximum. انا كنعرف déjà دزت من هاد الظروف، يعني ان شاء الله غنحاول نخدم معاكم ومع ذلك نحاول نصحح معاكم الامتحانات باش في اخر المطاف تفاليديو ان شاء الله هاد S2. Donc نجيو نكملو. متفقين؟ قلنا بلي انه la symétrie هي E l M، هي le champ ديالي dépend suivant E r. يعني هنا خاصني نحيد المتجه حيت déjà صافي قلت radial، هو اصلا راه radial. L'invariance، عاوتاني l'invariance، قلنا le champ كيعطيني la symétrie، التناظر كيعطيني بالضبط le champ معايا غادي، واش غادي معاهم ثلاثة ولا جوج ولا غادي غير مع وحده. متفقين؟ دابا l'invariance غتعطيني معلومة على r thêta و phi. اشنا هي l'invariance؟ L'invariance يعني داكشي اللي ما كيتعلقش به، يعني لا متغير، يعني مثلا ما كيتعلقش بهم. ها انت هذه هي الكره، تخيل معايا كندور فيها suivant، حيت ها انت راه كاينه الزاوية phi اللي هي، ها انت هو المعلم باش تعرف كيف ما رسمنا، هذه هي phi كتفاري من 0 ل 2 pi، ياك؟ بالنسبة ل phi، و thêta كتفاري، الا خدينا هذه هي thêta، thêta كتفاري من 0 ل pi. هادشي كنا قريناه في la mécanique du point. متفقين؟ يعني quel que soit دورناه suivant thêta وكذا ما غيتبدل والو. يعني كنقولوا باللي انه استاذ علاش عافاك علاش كيدير E r؟ استاذي انت خاصك تتفرج في les lives كاملين باش تعرفوا علاش كنديروا هنا E r، حيت هنا كاينين des étapes، كاينين مراحل. ما نجينيش نقول لك la symétrie ولا l'invariance، راه درسنا la symétrie وريتكم شنو هي التناظر، وقلنا بلي انه التناظر هو اللي كيعطيني معلومة بالضبط exactement على معاياش غادي le champ. ها هو قلنا اي متجهة، قلنا اي متجهة، قلنا الا عرفنا واحد ال plan de symétrie، هذا هو ال plan de symétrie، هذا plan symétrie، اي متجهة غتكون عموديه عليها. الا كانت A عموديه على هنا، donc le champ ما غيكونش غادي مع A. ها انت ER Oθ، شنو هو المتجهه اللي عموديه على ER Oθ؟ راه هي E phi. يعني le champ suivant E phi est égal à zéro، ما كاينش اصلا suivant E phi. زيد عاوتاني ER E phi، شنو هي المتجهه اللي عموديه عليها؟ هي Oθ. يعني le champ thêta égal à zéro. اش غيبقى عندي؟ غيبقى عندي فقط fois ER. Voilà، donc اللي اساسي مهم، هادشي اللي عنده فيه شي اشكال يحاول غير يحفظو، حيت la partie ديال la symétrie و l'invariance راه نفس الحاجة كتبقى تعاود. Voilà، donc ال message اللي بغيت نوصل لكم قبيلة هو انه اللي عنده شي problème ولا شي حاجه، مرحبا، على الراس والعين في اي وقت. باغي motivation، يخلي لي exercice نحاول انني نشوفه، مرحبا، على الراس والعين، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن في اطار القرايه، شي حاجة اخرى من غير القراية ما عندي ما ندير بهذوك les messages. الله يجازيكم بخير. Voilà، donc l'invariance قلنا واخا يدور suivant thêta ولا suivant E phi، ما غيتغير والو، حيت le champ ديالي في الاصل خاص يكون dépend de R او thêta و تا phi، هادو هما les coordonnées sphériques. قلنا واخا يبقى يدور suivant thêta ما كيتبدل والو، حيت هي الا كانت le point هنا، واخا نبقى ندورها ديما غيبقى نفس الحاجه. Phi، واخا نبقى ندورها suivant phi ما غيتبدلو نفس والو. Donc E dépend de R، صافي، او radial. Donc voilà، donc ها احنا لخصنا بلي انا le champ ER suivant ER. هذه هي المعلومة اللي بغيت نخرج بها في الاخر. Voilà، donc E de M هي E dépend de R فقط suivant ER. يعني الا تغير عندي ال rayon ديال ديك ال sphère، راه كيتغير عندي اش؟ كيتغيروا عندي كلشي. اما واخا ندور هاد ال sphère، دورتها بحال هكا ولا دورتها بحال هكا، ما غيتبدل والو، غتبقى ديما نفس ال sphère. ها انت كاع الا دورتها راه غتبقى لك ديما sphère. تخيل معايا هو سكوتش حداك، انا كندور فيه، واش تبدل شي حاجه؟ راه ديما في ال position ديالو. هاني بقيت مثلا كندورو بحال هكا، راه ما تبدل والو. يعني suivant thêta و suivant، يعني invariante par rotation. Voilà، donc surface de Gauss شنو هي؟ ها هو السيلندر، ها هو عفوا ال sphère اللي باغي ندرسها. ها هي ال surface de Gauss، هي هذه اللي غادي ندير انا دابا على برا. هذه هي واحد ال sphère اخرى كبر منها، هي اللي غادي نحطها. Donc surface de Gauss، اشنا هي ال surface de Gauss؟ Donc surface de Gauss، اشنا هي surface de Gauss؟ هي واحد sphère، متفقين، de centre O et de rayon R. يعني غناخذ واحد sphère اخرى اللي عندها نفس le centre اللي هو O ديال هادي، حيت كاينين بعض الحالات اللي هما ما غاديش تقراوهم نتوما، ما غطيحوش فيهم. يقدر يقول لك le centre يكون هنا، يعني دابا عندهم نفس le centre اللي هو O، متفقين؟ Voilà، وعندها واحد ال rayon R. ها هو هادي عندها R وهادي déjà عندها R بحال هكا. دابا غادي نجي ندرس l'application ديال théorème de Gauss. شنو كنعرفوا حنا على théorème de Gauss؟ قلنا le flux اش كيساوي؟ L'intégrale ديال E fois dS، متفقين؟ في نفس الوقت كتساوي Q intérieur، les charges اللي عندي في intérieur، على epsilon zéro. Voilà، اشنا هي؟ نجي بعدا نحسب هادي، اشنا هي dS ديال sphère élémentaire؟ هادشي راني قريتو لكم، هي R au carré sinus thêta d thêta، متفقين، d phi. ملي غتحسب l'intégrale ديال ال sinus غتعطيك moins ال cos، varie من 0 ل pi، thêta كت varie من 0 ل pi غتعطيك جوج، و d phi l'intégrale ديالها غتعطيك 2 pi، ومع هاد R carré اللي هي شنو؟ هي 4 pi R au carré. هذه هي ال surface ديال ال sphère. ملي غدير l'intégrale لهادشي، donc غادي تجي تعوض هنا. Déjà le champ ديما غادي مع ER. مثلا ها هي ER، متفقين؟ و تا le champ radial غادي معاها. Voilà، donc نقدر نكتب بلي انه le flux ديالي اش كيساوي؟ هو l'intégrale بحال هكا ديال E dS، اللي هي E فاش غندير l'intégrale على dS غتعطيني هي la surface ديال ال sphère اللي هي اش؟ Donc غنلقى le flux ديالي اش كيساوي؟ كيساوي ليا exactement اش كيساوي ليا؟ E 4 pi R au carré، نعوض بال surface ديال ال sphère. Après دابا هادشي في نفس الوقت اش كيساوي؟ كيساوي عندي Q intérieur مقسومة على epsilon zéro، حيت théorème de Gauss راه عندها جوج ديال الاطراف. ها هو الطرف الاول كتحسبوها، الطرف راه déjà محطوط في ال théorème. Voilà، après نقدر نحسب le champ ديالي E اشنا هو؟ هو Q intérieur مقسومة على 4 pi. Epsilon zéro هاد R au carré. دابا فين عندي عاوتاني المشكل؟ عندي المشكل خاصني نحسب هاد Q intérieur، يعني خاصني عاوتاني ندير الحالات فاش غيكون R اصغر من هاد R، فاش غيكون، يعني غندرس exactement شنو عندي لداخل ديال ال sphère اللي باغي ندرسها déjà انا اللي عندي لداخل، عاد نشوف داكشي اللي غيوقع عندي هنا على برا ديالها، حيت ها هي surface de Gauss كامله، هذه هي surface de Gauss، واحد sphère كبر من ديك ال sphère اللي باغي ندرسها. Donc دابا باغي حنا نحسبوا هاد la charge، يعني هاد Q intérieur شحال كتساوي. هنا فين عندي المشكل، يعني خاصني نحسب هاد la charge intérieure. Donc غادي نديرو اش؟ غنديرو عاوتاني pour M situé à l'intérieur، يعني كاينه في l'intérieur، كاينه في الداخل، متفقين؟ À l'intérieur يعني R اصغر من R، يعني كاينه في الداخل ديال ال sphère ديالنا، حيت هي ال sphère اللي كنا اصلا حنا غندرسوها في l'examen، متفقين؟ هذه اللي على برا surface de Gauss. Voilà، شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي نحسب، غادي ندير Q intérieur، ها هي Q intérieur. اول حاجه هاد ال sphère اللي خدمتها chargée en surface ولا en volume؟ En volume. كو كانت chargée en surface هنا zéro، حيت ما كاينش عندي les charges لداخل، راه غادي نشوفوها من بعد هاد l'exercice. Donc Q intérieur شنو هي؟ هي l'intégrale triple ديال rho d tau، حيت هادشي chargé en volume. كو كانت chargée en surface ندير هنا en surface. الله يجازيكم بخير، راه هنا فين كيختلف، راه كلشي نفس الحاجه، غتجي حتى هنا وتوقف chargée en surface ولا chargée en volume، راه هنا فين غيبدا القالب، اما هنا راه بحال بحال. Voilà، donc c'est bon. L'intégrale، اشنا هي ال volume ديال ال sphère ديال هاد ال sphère مثلا؟ هي sphère ديال غوس هي اش؟ هي rho 4 sur 3 pi R اس 3. هذه هي ال surface، هذه هي ال volume ديال ال sphère، هذا هو ال volume ديال ال sphère. هادشي راه شفناه، واش من sphère؟ ديال Gauss bien sûr، حيت Q intérieur. Voilà، نجي نعوض بها هنا. E اش كتساوي؟ Le champ ديالي هي rho، نجي نعوض هاد الشيء Q intérieur هنا، حيت قلنا كتساوي Q intérieur على 4 pi epsilon 0 R، نجي نعوض بها هنايا، متفقين؟ ها هي 4 sur 3 pi R اس 3 مقسومة على ياش؟ مقسومة على 4 pi epsilon 0 R au carré. ها نتوما، ها هي pi مشات مع pi، 4 مشات مع 4، R au carré ها هي مشات، هادي مشات كامله، غتبقى عندي غير R وحده. يعني هادشي شنو غادي يعطيني؟ غيعطيني هي rho، هاد 3 غتهبط لتحت، هي 3 ابسيلون 0 مضروبة في R. صافي، الا درت انا متجهه، donc le champ ديالي R اصغر من R اش كيساوي؟ هي rho على 3 ابسيلون 0 R fois E R. راه نفس الحاجة في اخر المطاف كتبقى تعاود، راه نفس الحاجة كتبقى تعاود، راه ماشي شي حاجة صعيبه، راه هادشي في اخر المطاف والله حتى نفس الحاجة كتبقى تعاود، غير اللي ما باغيش يخدم هادشي وصافي. غتخدم هاد les applications كاملين، غتعاودهم، غتمشي تخدم les examens، نفس les étapes، نفس الطريقه. حسب ليا le champ، دير ليا la symétrie هو الاول، l'invariance، شوية غيقول لك واخا حسب ليا le champ في الداخل وعلى برا، زيد après غيجي غيقول لك حسب ليا ال potentiel داخل وبرا. دابا شفنا الداخل، دابا غنجيو نشوفو في برا. Donc فاش غتكون عندي pour الا كانت عندي M ديالي في l'extérieur، à l'extérieur، voilà l'extérieur ديال هادي، حيت شفنا l'intérieur R اصغر من R. دابا بغينا نشوفو شحال كيساوي عندي le champ هنايا في هاد البلاصة اللي لونتها دابا، donc R اكبر من R، متفقين؟ Voilà، اشنو غادي ندير؟ غندير Q intérieur، متفقين؟ هي l'intégrale ديال rho d tau، نفس الحاجه، غير هنا اشنا هي ال sphère اللي كندرس فيها déjà ديما؟ هي هادي. شنو هو ال rayon ديالها؟ هو R. يعني هاد المرة غناخدو كت varier من zéro ل R كبيره، متفقين؟ Donc غتعطيك هي rho sphère ديال ال volume ديال ال sphère هو 4 sur 3 pi، اش من R؟ R كبيره، R اس 3، حيت صافي دابا هادي وليت كنشوفها انا لداخل، حيت هادي كندرس على برا ديالها، donc غناخذ هذيك R كبيره. صافي، نجي نعوض بها، غنلقى بلي انه E ديال R اكبر من R اش كيساوي؟ كيساوي هنايا rho 4 sur 3 pi R اس 3 مقسومة على 4 pi R au carré epsilon 0. ها هي 4 مشات مع 4، pi مشات مع pi. اشنو غنلقى finalement؟ غنلقى le champ ديالي R اكبر من R اش كتساوي؟ Est égal à rho، متفقين؟ Rho R اس 3 مقسومة على 3 ابسيلون 0 R au carré مضروبة في E R. صافي، هاني حسبت le champ ديالي في هاد. Donc هاني حسبت le champ ديالي، متفقين، في هاد la partie هادي. صافي، هاني حسبتو. غنجي نرسمو عاوتاني نفس الحاجه. بغيت نرسم هاد الشيء، غنجي نرسمو هنايا par exemple. هاني غنجي نرسم هاد الشيء، شنو كيوقع فيه exactement. ها هنايا E de R، متفقين. غنجي نرسمو هنايا باش نعرف شنو كيوقع بالضبط. هنايا dépend de R. شوفوا معايا فاش كانت، نعاود نكتب هنايا E ديال r اصغر من R، اشنو لقينا فيها؟ لقينا فيها rho على ياش؟ على 3 ابسيلون 0 مضروبة في R، بلا ما ندير كاع متجهه. Voilà، ها انت غدير بعدا واحد le point عاوتاني هنا، R كتساوي R. عوض في اللي عوضتي، عوضتي هنا، عوضتي هنا، غتعطيك نفس la valeur. نعوض في هادي E ديال r est égal à R، راه هادشي continu، عوضتي هنا ولا عوضتي هنا غيعطيوك بحال بحال، متفقين. هي rho على 3 ابسيلون 0 R. صافي، الا جيت عوضت هنا R carré ب R كبيره، ها هي غتمشي غتبقى ليا R، نفس le terme. Donc بالضبط فين كتكون r كتساوي R، شحال كيكون شحال كتساوي عندي déjà le champ؟ يعني le champ ديالي على الكره، يعني ها هي الكره على السطح ديالها، على هاد البلاصة اللي كنقيس فيها دابا انا، كيساوي هاد la valeur اللي غادي نكتب انا دابا، اللي هي شحال؟ هي هادي rho مقسومة على 3 ابسيلون 0 R. Voilà، نجي نشوف الا كانت r اصغر من R، هي هادي r اصغر من R، ونشوفوا r اكبر من R. Donc ردوا معايا البال، الا كانت r اصغر من R، ها هو le terme ديالها هو هذا. كي داير اصلا؟ كي داير هو؟ راه ما هو الا واحد ال constante مضروبة في R، حيت هذه كاملة constante، يعني داله خطيه، متفقين. و déjà ال rayon راه positif، يعني ها هي داله خطيه غطلع بحال هكا حتى لهاد القيمه. من مورا هاد الشيء اشنو غادي يوقع عندي؟ دابا غادي نجي نشوف من مورا هاد الشيء، يعني من مورا هاد الخط. Voilà، من مورا هنايا، يعني فاش غتكون r كبر من R، ها هي r كبر من R، ها هو la forme ديالها. ها انت le champ ديالك شنو هو؟ هو rho R اس 3 مقسوم على 3 ابسيلون 0 مضروبة في 1 على r صغيرة au carré. يعني بحال قلتي اش؟ بحال قلتي واحد ال constante مقسومة على r au carré. كل ما كانت كتكبر r غتكون داله تناقصيه. فاش غتكون r tend vers l'infini، واحد العدد على l'infini zéro. Donc ها هي غتبقى تنقص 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 تتكون قريبه لل zéro في l'infini، تتوصل لل zéro في l'infini. Voilà، donc هنا r، هنا فين؟ هنا r ديالي r اكبر من R، هنا r اصغر من R، هاد النقطة r كتساوي R. Donc هاني حسبت le champ ديالي ورسمت l'allure ديالو، متفقين. دابا غادي نجي نكمل. واش تحبس ال live عندكم؟ واش تحبس ال live الدراري ولا لا؟ واش تحبس ال live؟ حيت كاين شي واحد قال لي واش ال live تحبس ولا شي حاجه. بالنسبة لل live خدام عادي ياك؟ الناس اللي كيتفرجوا، بالنسبة لل live ياك خدام عادي؟ Donc بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا، واش ال live خدام عادي، ما واقف ما والو؟ C'est bon، c'est bon، c'est bon. Donc راه هو اللي عنده المشكل، هو اللي كيتقطع عنده ال live. دابا الدراري حسبنا le champ، غادي نجيو نحسبوا ال potentiel V de M. عاوتاني غنشوفوا الحالات. ها انت تخيل معايا واحد الكريه ال rayon ديالها tend vers l'infini، متفقين؟ يعني الا هزيت، تخيل معايا هاد ال sphère ديال غوس، ال rayon ديالها tend vers l'infini، بعيدة بزاف على هاد الكره، شحال غيساوي ال potentiel؟ Zéro. يعني هو اول condition كنبدا به، يعني ال condition V ديال r tend vers l'infini، هو déjà راه كيعطيها لك بعض المرات في les examens، متفقين. عاوتاني شنو غادي تجي دير دابا؟ ال potentiel ها هي العلاقة ديالو، قلنا بلي انه dV est égal، عرفنا بلي انه E est égal moins grad V، ياك؟ Moins grad V اللي هي اشنو قلنا؟ Donc الا بغيت انا E في نفس الوقت اشنا هي؟ هي moins dV sur d OM في les coordonnées sphériques. Donc dV ديالي اش كتساوي؟ هي moins E fois d OM. نوريكم هادشي منين جا، يعني ماشي غير كنجيو كنديرو داكشي نيشان، متفقين. Donc نجي نعوض، ها هي dV كتساوي moins E. نتوما نهار l'examen غتعاودو نيشان، غير انا كنقول لكم هادشي منين جا بالضبط. d OM في les coordonnées اش؟ في les coordonnées sphériques شنو هي؟ هي dr في ER زائد r d thêta في. في Oθ زائد R sinus thêta d phi E phi. Donc هذه هي DOM في les coordonnées sphériques. متفقين؟ هادشي انا ما كيهمنيش، حيت علاش؟ ها هو le champ ديالي E غادي مع ER، يعني غندير ال produit scalaire ديال هادشي، غتبقى ليا غير هادي في هادي، هادشي غيمشي لل zéro. يعني dV ديالي شنو هي؟ هي moins E في dR، حيت ER في ER غتعطيني واحد. هادشي جاي من هنا، متفقين؟ يعني انا غير وريتكم démonstration، نتوما بلا ما تكتبوا هادشي نهار الامتحان، غير باش تعرفوا كل حاجة منين جات، متفقين؟ يعني ماشي غير كنجيو حنا وكنزربوا على اي حاجه، راه ال physique هذا يعني كنقراو شي حاجة ب les démonstrations ديالها مزيان. Donc voilà E dR. دابا غادي نجيو نشوفوا عاوتاني si الا كانت M ديالي، الا كانت M، شوف ديك الساعات كنا كناخذوا، ردوا معايا البال، قبيلة كنا كناخذوا ال condition، شنو هو؟ كنا كنديروا R est égal à zéro، ياك؟ كناخذوا la surface اللي لداخل في ال potentiel كنحسبوها هي الاولى، عاد كنحسبوا اللي على برا. دابا لا، عندي ال condition على R tend vers l'infini، يعني على برا، يعني غناخذوا بعدا M à l'extérieur عاد غادي ناخذوا M à l'intérieur. هذا هو الخطا الفادح اللي كيوقعوا فيه الدراري، حيت parfois الا جيتي سبقتي في sphère chargée en volume، سبقتي ليا l'intérieur عاد l'extérieur، ما غاديش تجاوب على l'examen، غادي تخلط. يعني اشنو غتسبق؟ غادي تسبق à l'extérieur، العكس داكشي ديال اللي كنا كنديرو à l'extérieur. علاش؟ حيت على حساب ال condition في الاول داكشي ديال السيلندر كنا كنديرو ال condition شنو هو؟ V ديال R est égal à zéro، يعني شنو اللي قرب لل zéro؟ ديك ال surface اللي كاينه لداخل، يعني كندرسو تما. دابا ال condition R tend vers l'infini، اللي على برا، donc غنبداو على برا، R اكبر من R، متفقين؟ Voilà شنو لقينا في E، le champ ديال R اكبر من R، اشنو لقينا فيه؟ لقينا فيه rho R اس 3 مقسومة على 3 ابسيلون 0 R au carré. بلاتي نتاكد، ها هي، voilà c'est bon، مزيان، R اس 3. دابا غندير l'intégrale ديال هادشي fois dR. ها انت، moins l'intégrale ديال هادشي غتخرج ال constante، moins rho على 3 ابسيلون 0 R اس 3، متفقين؟ L'intégrale ديال dR مقسومة على R au carré. صافي، هاد l'intégrale راه خاصك تعرف دير ليه l'intégrale عادي. الا كنتي مكلخ راه تقدر انك تاخذ، غدير l'intégrale ديال R moins 2 dR، صافي، كيما كنتي كدير x au carré وكذا. يعني هادشي شنو غيعطيك؟ غيعطيك moins 1 sur R. صافي، l'intégrale ديال هادي هي moins 1 sur R. الا كنتي مكلخ حسبو بحال هكا، راه غيعطيك نفس النتيجه. Donc ها هي moins rho R اس 3 على 3 ابسيلون 0. Donc اللي فقير في ال maths يرجع بحال هكا، راه غيحسب l'intégrale عادي. Voilà، هنا غتعطيني moins 1 sur R بحال هكا، زائد اش؟ زائد ال constante. الله يجازيكم بخير، ما تنساوش ال constante، متفقين؟ Voilà، donc après شنو غادي نلقى؟ غنلقى، بالنسبة للناس اللي كيقولوا تحبس live، راه ما تحبس live ما والو، اللي تحبس live راه تحبس عنده هو، donc راه انت اللي عندك المشكل، ما تحبسش عندنا حنا ال live. انا كيبان ليا في التليفون الاخر كيبان ليا خدام مزيان. ها هي ال moins مع ال moins غتولي plus، donc rho R اس 3 مقسومة على 3 ابسيلون 0 في 1 على R زائد ال constante. دابا خاصني نحدد la constante ديالي، هاد la constante خاصني نحسبها شحال كتساوي. دابا هاد ال calcul اللي كندير معاكم انا راه كنعاونكم، اما هادشي في اخر المطاف راه انت اللي خاصك ديرو. نخدم معاك انا غير حاله وحده وتخدم كلشي. هاني خدمت معاكم كاع les cas اللي كاينين، يعني غير اللي ما باغيش يخدم. هادشي راه في اخر المطاف قلت لكم ساهل. La constante، ها هو ال condition، الا كان R tend vers l'infini كيساوي ال potentiel zéro. نعوضو هنا R ب l'infini، الا كان R كتمشي l'infini، constante على l'infini شحال؟ Zéro. ها هي zéro زائد ال constante، يعني ال constante ديالي شحال كتساوي؟ Zéro. ها هي لقيتها. يعني ال potentiel ديال R اكبر من R اش كيساوي؟ كيساوي فقط هاد le terme، rho R اس 3 مقسومة على 3 ابسيلون 0 مضروبة في 1 على R. Voilà، هاني حسبت دابا ال potentiel، متفقين؟ هاني حسبت ال potentiel ديالنا، c'est bon، احنا حسبنا ال potentiel. Après غادي نجي نشوف الحالة الثانية فاش غتكون عندي si الا كانت عندي M. دابا شفنا l'extérieur، الا كانت M à l'intérieur، يعني située à l'intérieur، كاينه هي لداخل à l'intérieur، متفقين؟ اشنو غادي نلقى؟ نفس الحاجه. ها انت غادي ندير، فين هو le champ ديالي في l'intérieur؟ Le champ ديالي E R اصغر من R، شنو لقينا فيه؟ لقينا فيه déjà هو rho على 3 ابسيلون 0 R. صافي غندير عاوتاني ال potentiel ديالي هي moins E dr، donc moins rho 3 ابسيلون 0 l'intégrale ديال r dr. اش غيعطيني هاد الشيء؟ هي V هي moins rho على 3 ابسيلون 0، هذه غتعطيني R au carré مقسومة على جوج، متفقين؟ زائد واحد la constante. دابا هنا فين كيكون المشكل؟ خاصني نلقى هاد la constante. كون بديت ب l'extérieur ما غاديش نلقاها. هاني كاع عوضت بال condition الاول، هاني عوضت ب l'infini، R tend vers l'infini، ها انت عوضتي ب R tend vers l'infini، راه الا عوضتي بها يعطيك ال potentiel tend vers l'infini، يعني ما غاتقدرش تلقى ال constante، impossible تلقاها الا بديتي بهادي. ولكن دابا تقدر تلقى ال constante. منين غتجيبها؟ غتجيبها من هنا، غدير R كتساوي R وعوضها بهنا وغتلقى la constante ديالك. نعاود بالنسبة لهنا، وصلت لهاد le terme، تخيلوا معايا كون بديت هنا بغيت نحسب la constante، درت V de R tend vers l'infini كتساوي zéro، عوض R au carré ب l'infini، هاد le terme غيعطيك moins l'infini، ال potentiel كيساوي moins l'infini. باش غنعرف انا ال constante؟ ما غاديش نعرفها. Donc خاصني نبدا اش؟ ب l'extérieur هي الاول، حيت ال condition aux limites هو اللي كيحكم، ال condition aux limites هو اللي كيحكم دوك الشروط النهائيه. Voilà، donc نجيو نكملو. قلنا فين وصلنا؟ وصلنا لانه لقيت هاد le terme ديال ال potentiel، ها هو حدانا، لقيت بلي انه V est égal شنو؟ Moins rho R au carré مقسومة على ياش؟ مقسومة على 6 ابسيلون 0. Voilà، c'est bon، زائد ال constante. Voilà، انا بغيت ال constante، منين غتجيني؟ غتجيني من le terme الاول. حسبنا V ديال R اكبر من R، اش كتساوي؟ كتساوي rho R اس 3 على 3 ابسيلون 0 R. شنو قلنا؟ ال potentiel est une fonction continue، متفقين؟ داله متصله، يعني نقدر نجبد ال condition غير من هنا، ندير V ديال R est égal R، نعوض بها هنا، اش غتعطيني؟ غتعطيني rho R اس 3 على 3 ابسيلون 0 R كبيره. ها هي وحده مشات معانا، تبقى ليا rho R au carré مقسوم على 3 ابسيلون 0. نجي نعوض، donc le champ ديالي V R est égal R كيساوي هادشي، نجي نعوض به هنا. ها انت V ديال R est égal R اش كيساوي؟ كيساوي هاد le terme rho R au carré مقسومة على 3 ابسيلون 0، في نفس الوقت اش كيساوي؟ كيساوي ناقص rho R au carré على 6 ابسيلون 0 زائد ال constante. انا بغيت نجبد هاد ال constante هادي، اش غادي ندير؟ Donc la constante ديالي غتجيب هادشي لهاد الطرف، اش غتولي عندك؟ غتولي عندك هنا rho R au carré على 3 ابسيلون 0 زائد rho R. هنا bien sûr راه تعوض ب R، راه نسيت، خاصك تعوض هنا ب R au carré، حيت صافي راه درت ال condition R كتساوي R، يعني تعوض هنا ب R au carré. ها هي جبتيها لهنا على 6 ابسيلون 0. ها انت نفس le terme هنا 6 3، donc ال constante ديالك غتلقاها هي شحال؟ Rho R au carré مقسومة على شحال؟ 2 ابسيلون 0. هاني لقيت ال constante، فقط غتجمع هاد الشيء غطيح في هاد le terme. Donc احنا لقينا la constante ديالنا. اش بقى ليا؟ بقى ليا نخدم معاك اش؟ نخدم نجبد دابا ال potentiel، نجي نعوض بال constante هنا، ها هي ناقص rho R au carré مقسومة على 6 ابسيلون 0 زائد ال constante. ها هي ال constante هي rho R au carré مقسومة على 2 ابسيلون 0. دابا راه المشكل علاش الناس بزاف جاهم هاد l'électrostatique صعيب؟ هو ماشي صعيب، بنادم ما عارفش ال maths، les intégrales وداكشي كيغلط فيه. Les principes ها حنا كنشرحوهم، هادشي راه خاصك ديرو انت بال calcul. الناس اللي واعرين في ال maths والله ما يغلطوا في هادشي، غيجاوبوا عليه في البلاصه. راه انت déjà مادام انه عندك مشكل في l'électrostatique، راه déjà عندك مشكل في l'analyse، عندك مشكل، عندك déjà مشكل في اش؟ في l'algèbre. يعني راه المشكل ديال ال maths ماشي المشكل ديال الفهم. هاني كاع شرحت لك ال phénomène، غنخدم معاك حاله وحده. انا جيت دابا مضطر انني نخدم معاكم كاع الحالات، يعني في اخر المطاف راه غتلقاو وحده تحطات لكم نهار l'examen مزيان. Donc ال potentiel ديالي R اصغر من R اش كيساوي؟ ها نتوما غادي نحاول نعمل هنا باش، ها انت نقدر نعمل هنايا باش نعمل ب rho على 6 ابسيلون 0، نقدر نعمل بها، متفقين؟ نعمل بها يعني نوحد المقامات هنا، نعمل هنايا، c'est bon، عملت بهنا rho على 6 ابسيلون 0، متفقين؟ هي هنا باش تولي عندي هنا 6 شحال غنضرب؟ جوج 3، يعني خاصني نضرب الفوق في 3. ها هي 3 R au carré ناقص، حيت هنا كاينه ناقص، هنا déjà كاينه 6 عادي، donc ناقص R. au carré، حيت عملت انا بهذا، عملت بهذا الشيء. ها انتم ردوا معايا البال غير بشويه. عملت بهذا le terme هذا، هاني عملت به. هنا déjà كاينه جوج، خاصني نضرب هنا في ثلاثة ونضرب الفوق في ثلاثه. donc هاني لقيت ال potentiel ديالي. يعني هاد الشيء راه فيه ال maths من الاخر، هاد الشيء كامل حساب، ما كاينش هنا ال physique. صافي سالينا ال physique. هو فاش غنرسمو دابا غنعرفوا ال potentiel في كل بلاصه. يعني غنجي دابا نرسم ال potentiel ديالي. ها هو ال potentiel V de M، متفقين؟ هنا en fonction de R. نجيو عاوتاني الا كانت R كتساوي R، شحال لقينا؟ الا كانت R كتساوي R، في الحالة ديال R كتساوي R، ها هي R est égal à R، غتكون عندها واحد القيمة اللي هي rho R carré. انا كاع غنديرها هي هاد القيمة مثلا، voilà هذه هي هاد القيمة هذه، rho R au carré مقسومة على 3 ابسيلون 0. voilà نجي نشوف الحالة ديال R اصغر من R، هي هاد الحاله. تخيلوا معايا في ال zéro بعدا، في ال zéro غنعوض هادي بال zéro. donc انت V ديال ال zéro R est égal à zéro، هنا غتعوضها ب zéro، شنو غتعطيك؟ غتعطيك هي rho 3 مع غادي تمشي، غتولي عندي هنا rho R carré، voilà مقسومة على ياش؟ مقسومة على جوج epsilon zéro، هي هادي. donc واحد القيمة كي دايرة كبر من هادي، حيت هنا كاينه على جوج، هنا على ثلاثه، donc غتكون كبر منها. ها هي في ال zéro، donc ها هي rho R au carré مقسومة على جوج epsilon zéro. voilà وكيفاش غادي تكون هاد الداله؟ bien sûr كل ما كيكبر هاد R كل ما هادي تناقصيه. ها هي غتبدا تناقص بحال هكا، غتبدا دير بحال هكا، غتناقص غتناقص توصل لهاد le point. هاد le point هي فين كتكون R كتساوي R. من بعد من مورا R اكبر من R، هي هادي، هو هاد le terme. كل ما كيكبر هاد R كل ما، حيت هادشي اش كيساوي؟ ها انت كيساوي واحد la constante في الاخر مقسومة على R. كل ما كيكبر R كل ما هادشي كيصغار، غتوصل R l'infini، هادشي غيوصل لل zéro. ها هي غتبدا تنقص، voilà غتبدا تنقص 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 tend vers l'infini، غتمشي لل zéro. voilà هنا R اصغر من R، هنا R اكبر من R، هنا R كتساوي R. سالينا صافي، جاوبنا على l'exercice. نجيو دابا نشوفوا sphère chargée en surface. Sphère chargée en surface، ما كاينلاش نبقاو نضيعوا الوقت. ها انت sphère chargée en surface، يعني ال surface ديالنا هاد sphère chargée غير على برا. ها هما les charges كاينين غير على برا، لداخل ما مشارجياش. يعني les charges ديالي كاينين غير هنا، كاينين غير هنا، غير على السطح. donc انا خدام بالبوله باش نعطيكم exemple. Voilà donc les charges عندي كاينين غير هنا على برا. في الاول كانوا les charges لداخل، دابا كاينين هنا غير على برا، يعني chargés غير en surface، كاينين غير على برا. متفقين؟ كاينين سطحيا، يعني chargés سطحيا، مشحونه سطحيا. عاوتاني شوف l'invariance و la symétrie نفس الحاجه. غتلقى بلي انه le champ ديالك dépend de r suivant E r، la surface de Gauss نفس surface de Gauss، théorème de Gauss حتى هي غتعطيك عاوتاني هاد le terme. فين غيبقى عندك المشكل؟ هاد les cas غادي تجي لهاد البلاصه. ها انت غنجيو لهنا غنحبسو صافي. هنا دابا فين كاين الا كان chargé en volume غنديرو هادشي اللي درنا دابا، نتخيلوها chargée en surface. يعني غنجي هنا ونوقف، غندير عاوتاني pour m اصغر من M، donc نديرو جوج الحالات اللي كاينين. Voilà يعني نفس l'exercice راه غادي نحاولوا نخدموه. Donc راه نفس l'exercice غادي نعاودو نخدموه وصافي. ها نتوما وصلنا لاخر حاجة قلنا عاوتاني غتعاود نفس les étapes نفسهم، ما غتبدلوا والو. غتلقى اش؟ غتلقى Q intérieur على 4 pi epsilon 0 r au carré. متفقين؟ Après شنو غادي دير؟ غادي تجي تحسب عاوتاني la charge intérieure، حيت ال sphère اللي عندي chargée غير على برا، les charges كاينين غير على السطح، ما عنديش les charges لداخل. Donc خاصني نحسب هاد Q intérieur شحال كتساوي. نجي نشوف عاوتاني الا كانت M à l'intérieur، الا كانت عندي le point M à l'intérieur، حيت ها انت شوف معايا، ها هي ال surface، ها هي ال surface de Gauss عندي هنا، هذه هي surface de Gauss. خاصني ندرس هادشي اللي كيوقع هنا وداكشي اللي كيوقع هنا برا وعلى السطح. على السطح راه كنستنتجو غير في الاخر. Voilà donc الا لاحظتي معايا à l'intérieur، متفقين؟ À l'intérieur اشنو كيكون عندي؟ À l'intérieur يعني R اصغر من R كبيره، متفقين؟ حيت هذا هو ال rayon R، يعني لداخل هنا R اصغر من R. كاين عندي شي charge لداخل؟ لا، ما مشحوناش، chargée غير سطحيا. يعني Q intérieur اصلا اش كتساوي؟ كتساوي zéro. ما مشارجياش هنا لداخل، ما كاينينش les charges اصلا، zéro صافي، ما مشارجياش. Donc الا كانت Q intérieur zéro، donc le champ في R اصغر من R شحال كيساوي؟ Zéro. شتي القلب فين كاين؟ قبيلة لا كان chargée en volume حسبناها، دابا عاوتاني M à l'extérieur. فقط. هادشي اللي خاصك دير نهار الامتحان، راه غير كيقسم لك هاد les questions، راه بحال خدمت معكم الامتحانات، راه غير exercices ديال الامتحانات هما هادو، درتهم انا des applications. Voilà، R اكبر من R. هنا شحال لقينا شحال غتكون Q intérieur؟ Q intérieur، la charge. واش بعدا chargée en C؟ قبيلة كان chargée en volume، كنا كنديروا l'intégrale ديال rho d tau. ها انت، كنا كنديروا l'intégrale ديال rho d tau. دابا لا، chargée en surface الشريف avec une densité sigma constante، chargée avec sigma constante، يعني uniformément. Donc غندير غير l'intégrale ديال dQ على اش؟ ماشي على ال volume، على ال surface، حيت chargée غير في السطح. متفقين؟ اللي هي اش؟ L'intégrale double ديال sigma ds، bien sûr ديال sphère. Donc Q intérieur اش كتساوي؟ Q intérieur ديالي اش كتساوي؟ هي سيغما 4 pi r au carré. هذه هي اش؟ هذه هي اصلا هذه هي ال surface ديال ال sphère، هذه هي ال surface ديال ال sphère. Voilà، نجي نعوض بها، غتعطيني او اشنا هي Q intérieur؟ هي سيغما 4 pi r au carré مقسومة على ياش؟ مقسومة على 4 pi epsilon 0 r au carré. ها هي 4 pi مشات مع 4 pi، هي سيغما على ابسيلون 0، ياك؟ R au carré مقسومة على r au carré صغيره. الا درنا هنا او ال vecteur ندير suivant ER، حيت هو كيدير radial، radial. متفقين؟ هو راه radial. يعني احنا لقينا le champ ديالنا. الا بغيت دابا نرسمو، دابا بغيت انا نرسمو، بغيت نرسمو، ها نتوما déjà قلنا le champ E r اصغر من R. كيفاش لقيناه؟ Zéro، حيتاش ما كايناش la charge. الا كانت E r اكبر من R، اشنو لقينا؟ لقينا sigma r au carré مقسومة على epsilon zéro r صغيرة au carré مضروبة في ER. Voilà، الا كانت E r est égal à R، باش نرسمها اشنو غادي ندير؟ نجي نعوض هنا ب r، غتعوضها تعطيك سيغما على epsilon zéro، صافي، حيد كاع المتجه هنا، صافي. Donc نقدر دابا نجي نرسمو. عندي كلشي، غنجي نرسمها، ها هي. غندير هنا le champ ديالي وندير هنايا r، حيت هو dépend de r. Voilà، مزيان. الا كان r اصغر من R، شحال كيساوي؟ ها هي la valeur r est égal à R. هنا شحال كيساوي؟ Zéro، حاجة normale. علاش؟ حيت le champ تما zéro، ها هو zéro. Voilà، زيد، ملي غتكون r كتساوي R، شحال كيساوي؟ سيغما على بسيلون. مثلا نجي ناخذها، هي ديك سيغما على بسيلون، هاد la valeur هي هادي. Donc هادي هي سيغما على epsilon zéro. في هاد البلاصه، في النقطة بالضبط، شحال كيساوي le champ؟ كيساوي عندي اش؟ كيساوي عندي فاش كتكون r كتساوي R، donc هو هذا. Après شنو غادي نجي ندير من بعد؟ اشنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي نشوف دابا، ها هي r اصغر من R. الا كانت r اكبر من R، r اكبر من R، ها هي. Donc sigma r au carré على epsilon zéro r au carré. ها انت، اش كيساوي هاد الشيء؟ هي واحد ال constante على r au carré. كل ما كانت r au carré كتكبر، كل ما هاد الشيء غيمشي tend vers zéro. Donc هاد الشيء كي داير؟ غيكون داله تناقصيه tend في l'infini، غتكون كتساوي zéro. Voilà، donc راه غادي تعاود نفس الحاجة في اخر المطاف، بحال بحال، نفس الحاجة كتبقى تعاود. Donc c'est bon، ها هي هنا r اصغر من R، هنا راه r اكبر من R. هاد الشيء راه déjà راه متصل، هاد الشيء راه متصل. متفقين؟ راه داله متصله. Voilà، حيت le champ، ال potentiel راه متصل. Voilà، بالنسبة لل potentiel راه داله متصله، بالنسبة le champ لا. مزيان، donc غادي نجيو نكملو. حسبنا le champ، غادي نجي دابا نحسب ال potentiel. متفقين؟ دابا غادي نجي نحسب ال potentiel ديالي، عاوتاني نشوف الحالة الاولى والحالة الثانيه. ها نتوما، كلشي نحطو حدايا وغنحسب عاوتاني ال potentiel ديالنا وغنعاودو نرسموه، راه نفس الحاجة كتعاود. بنادم اللي اي واحد ما فهمش شي حاجه، donc كندوي مع الناس اللي ما فاهمين شي حاجه، donc راه عادي، غتعاود هادشي تكتبو. ملي غتعاود كتخرج راه غادي تلقى راسك كتفهم. راه ال maths هذا راه كيتخدم بالسيلو ورقه. راه عباد الله، كتمشي عند مول الحانوت كيبيع، كتلقاه ملي كدوي معاه شحال ديتي كيلو كدا، كيبدا يديرها بلا ما يشوف calcul. علاش؟ حيت هو الاستمراريه، داكشي داوم عليه، ولفو. انت لا، انت كتشوف ليا هنا حكا استاذ ما فهمتش شنو درتي هنا في la courbe. انت باغي تفهم هادشي غير بعينيك، ما بغيتيش تحرك ال stylo. Impossible، impossible. والله ما حركتي السيلو لا فهمتي. باش نجيكم نحطكم في السياق، كنتي كتحرك السيلو راه غتمشي مزيان، ما كنتيش كتحرك السيلو بدل ال filière، حيت هذه احسن نصيحة نقدر نقولها لك. حيت بلا ما طيح في نفس المشكل، حيت دزنا من S1، عرفنا انه S1 الطالب يلاه كيقرا من الباك وكذا والمشاكل وهادي داكشي كامل تقبلته. ولكن S2 نفس الطلبة اللي كانوا جاودوا معايا في S1، استاذ واش الشهر كافي؟ نفس الهضرة كنشوف les messages عاوتاني هاد السيمانه، استاذ واش الشهر كافي؟ جاوبنا على داك ال message شحال هادي. يعني الانسان كيدير ما كيتعلمش من الاخطاء، اللي ما كيتعلمش من الاخطاء راه ما عمرو غادي يوصل. دابا هادشي باش ندويو في سياق، راه الا رجعتو غير l'histoire ديال كريستيانو كلشي كيعرفوه، كيلعب الكره، قال لهم انا فاش كنت صغير كانوا معايا دراري كيلعبوا كره احسن مني، ولكن المدرب كيشكرني انا علاش كنت كنجي بكري. يعني الالتزام والاستمرارية والمداومة كيخليو الانسان يمشي في اي حاجة، كيتقن العمل ديالو. صافي انا بغيت نفهم l'électricité بعينيا، نتفرج نفهم، راه impossible، راه ما يمكنش. live مبقى مسجل، غتمشي تخدمو وتمشي تخدم الامتحانات ديالك. donc دابا نجيو نحسبوا ال potentiel. voilà نحسبوا ال potentiel ديالنا. ها حنا جاوبنا على شحال من امتحان، شفنا في l'infini، cylindre chargé en surface، cylindre chargé en volume، sphère chargée en volume، ها هي sphère chargée en surface. خمسة ديال les applications. voilà وكاملين ماخوذين من الامتحانات. donc دابا غادي نجي نحسب اشنو كنعرف عاوتاني. E ل m هي ديما moins grad ديال اش ديال V. donc صافي dV شنو هي moins E dr حيت le champ radial. نجيو عاوتاني pour m à l'extérieur. علاش l'extérieur؟ حيت عندي اش، عندي دائما داك ال condition ديال R tend vers l'infini est égal à zéro الشرفة. متفقين؟ donc دائما غادي نشوف l'extérieur باش كنبدا، حيت sphère ردوا البال، sphère ال condition كيكون tend vers l'infini، يعني غنبدا ب l'extérieur ماشي l'intérieur. donc شنو لقينا في le champ ديال r اكبر من R؟ شنو لقينا فيها؟ لقينا فيها sigma R au carré مقسومة على epsilon zéro R au carré. صافي غتجي غدير l'intégrale dV هي moins E، يعني moins هادشي سيغما على epsilon zéro R au carré l'intégrale ديال dr على r غتعطيني نفس الحاجة. l'intégrale ديال dr على r هي moins 1 sur r. donc V ديالي هنا صافي نحيد dV حيت درت déjà l'intégrale، هي moins sigma على epsilon zéro R au carré مضروبة في 1 sur r ناقص هنا، متفقين، زائد اش، زائد ال constante. voilà اللي هي V اش كتساوي، هي moins sigma على epsilon zéro، moins مع ال moins غتولي plus sigma R au carré ياك، واحد على R، ولا صافي نعوض هنا على R ياك زائد ال constante. دابا انا بغيت نحسب هاد ال constante، تخيل معايا ال constante شحال غتساوي. ها انت نعاود كاع نكتب التعبير ديال ال potentiel. V ديال r اكبر من R اش كتساوي، هي sigma R au carré مقسومة على epsilon zéro R زائد constante. Voilà, pour calculer la constante on va utiliser les conditions aux limites. متفقين؟ donc الا كانت اشنا هو ال condition اللي عندي؟ الا كان R tend vers l'infini اش كيساوي ال potentiel zéro، نعوضو هنا R ب l'infini. الا كان R tend vers l'infini la constante على l'infini zéro، ها هي زائد ال constante، يعني شحال كتساوي ال constante؟ Zéro. ال constante ديالي est égale à zéro، يعني نقدر نعاود نجي نكتب ال potentiel ديالي V de r اكبر من R اش كيساوي؟ كيساوي عندي فقط سيغما على epsilon zéro R au carré. مزيان، هاني لقيت هادي. نجي نشوف في l'intérieur، نجي نشوف لداخل، واش ممكن نجي نشوف دابا لداخل؟ الا كانت m à l'intérieur، voilà الا كانت m à l'intérieur، حيت هاد ال condition غادي نحتاجوه. شوفوا معايا، الا كانت m à l'intérieur يعني r اصغر من R. اول حاجة اش كنعرفوا؟ كنعرفوا بلي انه dV كتساوي moins E dr. وشنو كنعرفوا؟ E ديال r اصغر من R شحال لقينا فيها؟ Zéro، حيت قلنا بلي انه هادي chargée en surface، يعني لداخل zéro، بمعنى انه dV est égal à zéro، بمعنى انه ال potentiel ما كيساويش zéro، dérivée ديال واحد ال constante. متفقين؟ Donc dérivée ديال هادشي égal à zéro، donc V est égal à constante. هاد ال constante هي اللي غادي نقلب عليها. اشنو غادي ندير؟ غنجي نعوض، غندير r الا كانت r كتساوي R هنا، من هنا غنجيب ال constante، من هنا ندير V ديال r est égal à R كبيرة. اش كيساوي هاد؟ ها انت، V ديال R est égal à R شحال كتساوي؟ كتساوي هاد ال constante، déjà ال constante اللي هي كتساوي هادشي. نجي نعوض r صغيرة ب R كبيره، اللي هي سيغما على epsilon zéro R au carré. ها هي وحده مشات معاه هنا. donc ال constante ديالي شحال لقيت في ال constante؟ لقيت فيها déjà شحال هي؟ هي سيغما على epsilon zéro R هنا، اللي déjà هذا هو ال potentiel. V ديال r اصغر من R اش كتساوي؟ ما هي الا سيغما على epsilon zéro R. صافي، هاني حسبت ال potentiel ديالي في الداخل. راه واخا ما كانش le champ، هادشي ما كيعنيش انني غيكون zéro. الشي راه لقينا ال potentiel كاين، حيت ال potentiel راه continu، est une fonction continue. Voilà، دابا غادي نجي نرسمو مزيان. دابا غادي نجي نرسمو، غنجي نرسمو. ها هو ال potentiel ديالي هنا، غندير V de r. هادشي درتو شحال من مرة رسمت؟ شي ربعه المرات ولا خمسه، غا باش تعرفوا، غير اللي ما باغيش يتعلم. r est égal à R، غنعاود نكتب اللي سميتو، غنعاود نكتب V ديال r اصغر من R اش كتساوي؟ كتساوي شحال؟ سيغما على epsilon zéro R. V ديال r est égal à R شحال كتساوي؟ هي نيت سيغما على epsilon zéro R، حيت هي نيت. عاوتاني V ديال r اكبر من R شنو لقينا فيها؟ لقينا فيها سيغما على epsilon zéro R au carré. نجي نعوض. Donc الا كانت r اصغر من R هي سيغما على epsilon zéro، يعني غتمشي، ها انت غتمشي تل r est égal à R. Donc هنايا كامل هنا اشنو عندي؟ سيغما على epsilon zéro R. Voilà، après الا كان r اكبر من R اشنو غادي ندير؟ ها انت، هادشي كيساوي واحد ال constante، حيت R au carré و sigma و epsilon zéro كاملة خدها constante مقسوم على R. كل ما كان r كيكبر كل ما هادي داله تناقصيه. Donc ها هي غادي تكون تناقصيه بحال هكا. صافي، tend vers l'infini، غتمشي لل zéro. هذا هو R. هنا r اصغر من R، هنا r اكبر من R. هنا نيت بالضبط راه هاد le point هي r فين كتساوي R. صافي، R كبيره. Donc ها حنا سالينا هاد l'exercice وجاوبنا على كلشي. خدمنا شحال من application؟ خمسة ديال les applications في théorème de Gauss. اخر حاجة غادي نخدمها هي ال plan infini. Le plan infini حتى هو parfois كيتحط. يعني اخر حاجة غادي نجي نشوفها ان شاء الله قبل ما نسالي ال live ديالي هي ال plan infini، يعني واحد المستوى غير محدود. متفقين؟ Infini، حيت الا لاحظتوا معايا هاد الورقة فاش كنكتب انا كي دايره، هي c'est un plan. Plan يعني واحد المستوى، يعني infini، infini غير محدود. متفقين؟ ها هو ال plan infini. شنو غادي بلا باش ما نتعطل فيه ما والو، ها انتم plan infini، هذا هو ال plan infini اللي عندي. متفقين؟ ها هو داك ال plan infini غير محدود من هنا ومن الجهة الاخرى. متفقين؟ هذا l'axe z، هذا x، هذا y. شوفوا معايا، نحاول كاع انا نرسمو باش نبين لكم كل شيء، ماشي مشكل، نحاولوا نرسموه. Donc شوفوا معايا، ها هو ال plan infini ديالي، هذا هو ال plan infini. Voilà، bien sûr راه infini، ما محدودش من هنا وما محدودش من هاد البلايص، غير خدينا منه واحد الطريف. متفقين؟ راه هو كاع ما محدود، plan infini. Voilà، الا ضبطتوا هاد les exemples اللي درت معاكم راه غتجاوبوا على l'exercice ديال théorème de Gauss كامل. Voilà، هادي ناخذها مثلا x، ناخذ هذا y، ناخذ هذا z. متفقين؟ شوفوا معايا، هنا كاينين des charges هنا. هذا ال plan infini chargé، يعني chargé uniformément. متفقين؟ باش chargé بعدا هذه مساحه، يعني غيتشارجا بواحد sigma. Voilà، حيت هذا plan، هذا ال plan شنو عنده؟ عنده la forme ديال واحد المساحه، يعني سطحي، غيتشارجا سطحيا. ها هما les charges. Voilà، اش غادي تشوف معايا هنا؟ فين كاين سميتو، غادي نخلي déjà انا هاد le plan ديالي بحال هكا. متفقين؟ غنجي ندير la symétrie. ها انت la symétrie بالنسبة لل plan infini، تقدر تخدم ب les coordonnées تخليهم cartésiennes ولا دير les coordonnées sphériques، cylindriques، اللي بغيتي. ها انتم، ها انت تخيل معايا بلي انه هاد le plan هذا، حيت هو هذه هي الورقة اللي هي plan infini. ها هو واحد le plan، هذا هو z اللي طالع هنايا الفوق، ها هو x. يعني هاد le plan هذا كيقسم ليا الورقة على جوج، يعني هو c'est un plan de symétrie. عاوتاني y و z حتى هي c'est un plan de symétrie، بمعنى انه تقدر تكتب كاع واحد الجملة كتلخص كلشي: tout plan contenant OZ. est un plan de symétrie. صافي، انا نشرح لكم هادشي شنو كيعني. بمعنى انه ها هي ال plan infini ديالي، ها هو Z. اي مستوى غادي يقطع ليا Z، سواء يقطعها بحال هكا ولا هكا، راه c'est un plan symétrie. علاش؟ حيت هذا infini، يعني ما محدودش نهائيا، متفقين؟ donc اي plan غادي يقطع ليا هذاك ال plan infini في OZ est un plan symétrie. ولا تقدر تكتب ليه راه EI EX، متفقين؟ تقدر تكتب ليه EX EZ بحال هكا كي داير est un plan de symétrie، يعني plan de symétrie. هادي راه déjà قلت لكم كتعني plan de symétrie. عاوتاني EY EZ اشنا هي؟ plan de symétrie. اول حاجة هنايا EX EZ، شنو هي المتجهه اللي عمودي عليها؟ هي EY، donc le champ Y est égal à zéro. هنايا EY EZ، شنو هي المتجهه اللي عمودي عليها؟ هي X، يعني EX est égal à zéro. donc نقدر نكتب بلي انه le champ ELM dépend de اش؟ suivant EZ، يعني غيكون غادي مع EZ، حيت هي EZ كاين هنا، EZ كاين هنا. صافي، احنا جاوبنا على la symétrie. نشوفوا l'invariance، نشوفوا l'invariance. voilà، هادشي راه ديما غتكتبوا ديما هادشي غادي تكتبوا. donc هادشي دائما غادي تكتبوا في اش؟ فين؟ دائما هادشي غادي تكتبوا في اش؟ دائما في ال plan infini. l'invariance هنايا، ها انت شوف، تخيل معايا هذا هو ال plan infini. واخا نبقى نمشي، ودابا تخيل معايا جريتي ال plan جيت Y حركتيه، راه ما غيتبدل والو، ما غيتبدل والو نهائيا. باش تفهم، ها انت بقاو تشوفوا غير ما بين هذا الشيء، ها هو ال plan كاين دابا، غير باش تفهم، ها انت بقاو تشوفوا ليا فقط ما بين هذا الشيء، يعني هذا الشيء اللي عندي هنا لداخل. ها انتم بقاو تشوفوا ليا في هذا الشيء اللي لونت انا، ها هو plan infini. انا دابا راه كنحرك فيه، نساو كاع دوك الارقام اللي كاينين في المسطره، ما كيتبدل والو، يعني invariance par translation suivant Y. ونفس الحاجة بالنسبة ل X، واخا نبقى نجرو suivant X ما غيتبدل والو. يعني شنو غادي نقول؟ غنقولوا بلي انه راه la distribution ديالنا، التوزيع ديال les charges infinie، chargée infinie، يعني داك ال plan بحال كتقول لي واحد الطريق l'autoroute نيشان غادا مشارجيه ب des charges à l'infini، متفقين؟ donc نقدر نجي نكتب هنا puisque، voilà، puisque la distribution de charge ديالنا est infinie، يعني غير محدود، متفقين؟ alors اشنو عندنا؟ on a l'invariance، متفقين؟ عندنا l'invariance par translation. اشنا هي l'invariance؟ يعني لا يتعلق، variante يعني يتعلق، invariante لا يتغير، اللا متغيرات. كنقولوا المتغيرات هادو زعما اللا متغيرات، اللا متغير. l'invariance هي اللا متغيرات، يعني داكشي اللي ما كيتغيرش. حنا كنا كنعرفوا متغير، دابا اللا متغير يعني داكشي اللي ما كيتغيرش نهائيا. translation، متفقين؟ ازاحه، واخا نديروا ليه الازاحه suivant X ولا suivant Y ما غيتبدل والو، حيت ها هو le plan ديالي هو هذا كاين في le plan X Y Z راه طالعه، بمعنى انه ها هي Z، ها هو ال plan، ها هي Z، Y ها هي، X ها هي، متفقين؟ ها هي X، ها هي Y، ها هو ال plan فين كاين؟ كاين في le plan X Y. يعني واخا نحركو suivant X ولا suivant Y ما غيتبدل والو. donc par translation suivant اش؟ suivant OX et OY ما غيتبدل والو، يعني عندي invariante ما كيتعلقش بهم نهائيا. يعني نقدر نستنتج بلي انه le champ ديالي، حيت هو اصلا ELM راه كيتعلق باش؟ كيتعلق ب E ب X Y Z، متفقين؟ قلنا واخا يبقى يتحرك، الا كانت ازاحه suivant X ما غيتبدل والو، suivant Y ما غيتبدل والو. يعني غنستنتج بلي انه le champ ديالي ELM اشنا هو؟ هو ELZ، ياك؟ ومادام انه suivant EZ ندير هنا suivant EZ. voilà، هادي شكون عطاني هاد المعلومه؟ l'invariance. وهادي شكون عطاها ليا؟ la symétrie. هادي عطاتها ليا l'invariance، l'invariance. هادي عطاتها ليا la symétrie، متفقين؟ عطاتها ليا la symétrie. هادي l'invariance، voilà l'invariance، متفقين؟ هادي عطاتها ليا la symétrie. عطاتها ليا la symétrie. Donc c'est bon، راني ساليت. اش غادي ندير دابا؟ بقات عندي l'étape الرابعة اللي هي surface de Gauss. Surface de Gauss اللي غادي ناخذها، غناخذ واحد دائما في ال filet infini ولا في السيلندر، كناخذوا واحد السيلندر على برا، بمعنى انه ها هو ال plan infini ديالي. مثلا ناخذوا هادو هما دوك les charges، متفقين؟ هذا هو ال plan infini، بلا ما نبقى نعاود نرسمو كامل. كنجي كناخذ واحد السيلندر، ها انت، ها هي هنا مثلا، هذا هو x، هذا هو y، ياك؟ هذه هي z. يعني هنا كاين le plan ديالنا infini، هذا هو z. ها هي surface de Gauss. كناخذ واحد السيلندر، ها هي السيلندر اللي خدينا، متفقين؟ كنجيو كناخذوا عليه واحد السيلندر، متفقين؟ Voilà، تبعوا معايا. ها هو ال plan infini، ها هو السيلندر. عاوتاني ها هي هذه هي surface de Gauss اللي مرسوم انا دابا بالخضر. عندي عاوتاني ds latéral، n latéral، يعني la normale ديالها. عاوتاني ds 1، la surface de base الفوقانيه والتحتانيه. اش غادي نجي ندير؟ غير هنا غندير العكس ديال اش؟ ديال ال filet infini و cylindre. هنا كنا كنصدروا هادو ال zéro. دابا جيو تبعوا معايا باش تفهموا. ها انت، théorème de Gauss غادي نجي نطبقها دابا. Voilà، نجي نطبق théorème de Gauss، نجي نطبق théorème de Gauss. ها هو سميتو ديالي، نحطو كاع حدايا. Voilà، ردوا معايا البال. غنجي دابا نحط théorème de Gauss. ها هو الشكل ديالي، متفقين؟ Donc théorème de Gauss ديالي شنو غادي تقول لي؟ Le flux total هو phi 1 زائد phi 2 زائد phi 3. هادشي ديما كديرو في les plans infinis. ولا ندير هنا phi latéral، حيت déjà خدمت phi latéral. يعني le flux اللي غيكون عندي في هاد ال surface زائد le flux اللي غيكون عندي في هاد ال surface زائد le flux اللي غيكون عندي في المساحة الجانبيه، مزيان؟ اللي هي هذه هي l'intégrale E fois ds 1، متفقين؟ زائد هذه هي le champ travers هذيك la surface ds 2، متفقين؟ زائد le flux E في ds latéral، مزيان. دابا غنجيو نشوفو le champ ديالنا معاش غادي. غادي مع E z. ها انت، نعاود باش تفهم مزيان. Le champ غادي مع E z. ها هو السيلندر اللي خدينا حنا، نسى عليا كاع داك ال plan infini. هذا هو le champ، غادي مع اش؟ غادي مع E z. هادي ds 1، متفقين؟ هادي ds 1، ياك؟ ها هي la normale ديالها n 1. زيد، هادي هي n 2، هادي هي ds 2، هذه هي n latéral، هذه هي ds latéral. شوفوا معايا مزيان. دابا نجيو لهادي بعدا. ها انت، l'intégrale ديال surface fermée E، حيت la surface de Gauss ديما كناخذوها fermée bien sûr، E في ds في n 1، متفقين؟ حيت ds 1 غادا مع n 1، ها هي ds 1 غادا مع n 1، متفقين؟ زائد l'intégrale عاوتاني هنا نفس الحاجة ديال E fois ds 2 في n 2 زائد l'intégrale ديال E fois ds في n latéral، مزيان. دابا فين غنجي نشوف؟ غنجي لهادي، كي داير le champ مع n latéral؟ غير بعقلكم، ها هو le champ غادي مع E z و n latéral ها هي، حيت déjà كتبناها من la symétrie، قلنا بلي انه le champ porté par اش؟ Porté par E z. Donc عموديه عليها، ومادام انها عموديه عليها، اشنو غتجي هادي؟ غتعطيك تساوي اش؟ المنظم ديال E نخلي ds في المنظم ديال n l هي واحد في ال cos ديال pi sur deux. ال cos ديال pi sur deux شحال؟ Zéro. Donc هذا غيمشي لل zéro. اش غيبقى عندي؟ غيبقى عندي le flux ديالي هو l'intégrale ديال اش؟ او déjà نجي le champ غادي مع E z، ياك؟ Donc ها هي المنظم ديال E في ds، متفقين؟ في n 1، متفقين؟ في n 1. Voilà، ردوا معايا البال هنا غير باش تفهموا. ها هو le champ ديالي هنا في ds، صافي، راه درت déjà تما n 1، هذه ds 1، ياك؟ زائد le champ ديالي عاوتاني هنا، متفقين؟ E مع le champ ديالي كي داير؟ E غادا الفوق، n deux هابطة لتحت. Donc نقدر ندير هنا ال moins، متفقين؟ Moins E اشنو؟ Moins E ds 2. Voilà، اللي هي نقدر نقول بلي انه هنا عندي E les z، متفقين؟ وهذا اللي هابط هو le champ E les moins z. يعني الا كنا كندرسو ال plan infini من التحت ولا كنا كندرسوه من الفوق. Donc اشنو غادي نجي نعوض؟ نقدر نكتب déjà E، رد معايا البال، يعني le flux ديالي شنو هي؟ هي le champ E. اشنا هي la surface ديال disque؟ La surface ديال disque، اشنا هي la surface ديال disque؟ هي 4. هي pi r carré. كنعرفوا la surface ديال شي disque، القرص، هي pi، ال rayon ديالها r au carré. متفقين؟ مادام انه هنا خدينا واحد cylindre de rayon r، حيت ديما la surface de Gauss اللي خدينا هي ال rayon r و l'hauteur h، يعني الارتفاع ديالها h. Donc هنا pi r au carré. مزيان. هنا ناقص، نقدر كاع ندير هنا زائد ونعوض هاد E moins بهادي E ديال moins z، يعني E ديال moins z. بحال هكا تقدر تكتب كاع نهار الامتحان، دير هذا E ديال z، هذا E ديال moins z، مضروبة في S 2. S 2 حتى هي راه نفس الحاجه، pi r au carré، نفس الاسطوانه، راه نفس الاسطوانه. ها انت، هاد ال surface اللي عندك هنا راه هي هذه هنا، راه نفس الاسطوانه. مزيان. وشنو كنعرفوا حنا اصلا؟ كنعرفوا واحد المعلومة بلي انه راه le champ ديالي E في moins z اش كيساوي؟ E في moins z راه كيساوي moins E ديال z. هي déjà هادشي اللي كتبت انا هنايا. متفقين؟ Donc هنا نقدر نجي نعوض، donc هادي راه نقدر نجي نعوض بها. Voilà، فينا هو داك الشكل؟ مزيان. اول حاجة هنا خاصني نركز مع واحد الحاجة هنايا. شوفوا معايا، N هنايا كانت هادي positif غادا مع OZ، كنا درنا هنا plus، هنا خاصني ندير ال moins. علاش؟ حيت la normale ديال هاد ال surface كاينه في العكس ديال اش؟ كاينه في العكس ديال اش؟ ديال z، حيت هو z طالعه الفوق. Donc غير بشويه، هاد la surface علاش درت ال moins؟ حيت ها هي la normale ديالها هابطة لتحت و z طالعه الفوق. ها هي هنا باش تبان لكم مزيان، ها هي N 2 وها هي z طالعه الفوق، donc خاصها تكون تما ال moins. متفقين؟ Donc le flux ديالي اش كيساوي؟ غنخلي هادي E pi r carré. هنا راه ماشي كاين هنا غير مضروبة في تما كاينه plus حيت غادانيت مع z، pi r carré. هنا ناقص مع، حيت صافي هاد E moins z نعوضها ب moins E z، ها هي moins E ديال z مضروبة في moins pi r au carré. Voilà، هادشي اش كيساوي؟ كيساوي ليا E pi r au carré، moins مع ال moins plus، هي E لي z اللي هي نيت هادي، راه E لي z وهادي E لي z، pi r au carré. هادشي اش كيساوي؟ Le flux ديالي total اش كيساوي finalement؟ كيساوي جوج E لي z، حيت هادي كاملة هي E لي z، pi r au carré. راه في اخر المطاف خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، ما تعقدوش الامور. ملي غتوصلوا لهذا ال calcul غتعاودوه بالسيلو ورقه، راه غتلقاو راسكم فاهمين فيه كلشي. ما فهمتوش شي حاجة خليو ليا message وغادي نجاوبكم bien sûr. Donc اللي ما فهمش شي حاجة في هادشي خلي ليا message، ولكن تيتقاتل معاه، ما يجيش يقول لي يا استاذ كيفاش كنحسبوا le champ. هادشي راني قلتو، شي حاجة ما فهمهاش راه غادي نشرحها ليه، ما كاين حتى شي مشكل. Voilà، donc لقينا اخر حاجة بلي انه le flux ديالي اش كيساوي؟ كيساوي جوج E لي z، بمعنى انه الا كانت z positif، الا كانت négatif، راه غنشوفوا هاد الحالات، pi r au carré. يعني نقدر هادشي شنو كيساوي في نفس الوقت؟ كيساوي Q intérieur، حيت هذه هي ال théorème de Gauss، مقسوم على epsilon zéro. يعني le flux ديالي اش كيساوي؟ يعني le flux ديالي راه كيساوي هادشي، كيساوي هادشي. الا بغيت انا déjà E لي z، ها هو E لي z شنو هو؟ هو Q intérieur، متفقين؟ مقسومة على جوج pi r au carré epsilon zéro. دابا فين عندي المشكل؟ نحسب Q intérieur شحال كتساوي Q intérieur. متفقين؟ دابا انا الا حسبت Q intérieur، اشنا هي Q intérieur؟ شنو قلنا في الاول؟ قلنا بلي انه راه هاد ال surface هادي، هاد ال plan infini راه chargé en surface، يعني chargé سطحيا، مشحون سطحيا، يعني هي l'intégrale ديال sigma ds. Donc ها هي l'intégrale ديال sigma ds. وشنا هما les faces وشنا هما البلايص اللي كندرسوهم حنا؟ كندرسو exactement هاد ال surface هادي وهاد ال surface اللي هي déjà اش نقدر نعوضها؟ هي sigma pi r au carré. صافي، غتجي تعوض بها هنا، اش تعطيك؟ E لي z، متفقين؟ اش كتساوي؟ هي sigma pi r au carré مقسومة على جوج pi r au carré epsilon zéro. ها انت، pi مشات مع pi، r carré مشات مع r carré، اش بغا يبقى ليا؟ غتبقى ليا سيغما على ياش؟ على جوج epsilon zéro. متفقين؟ دابا اللي خاصك تفهم exactement، دابا هنا فين كيكون ال problème في ال plan infini؟ دابا le champ ديالي E لي M، ها انت غير بشويه، le champ ديالي E لي M بصفة عامة تقدر تكتبو بحال هكا، هو le signe، يعني الاشارة ديال z، متفقين؟ مضروبة في سيغما على جوج epsilon zéro مضروبة في E z. انا غنشرح لك، بمعنى ها هو ال plan. Infini ديالي هو هذا. الا كان زيد الفوق le signe يعني plus، كنديرو plus. الا كندرسو، الا كانت le point هنا الفوق، او moins كنديرو moins ملي كيكون le point لتحت. بمعنى انه هاد le signe ديال z، ها انتم le signe ديال z كنعوضوه باش؟ كنعوضوه plus si الا كانت z اكبر من zéro، وكنعوضوه ب moins si z اصغر من zéro. يعني الا كانت عندي le point هنا مثلا لتحت، اش كيساوي le champ؟ كيساوي عندي le champ ديالي E هو moins sigma على جوج epsilon zéro. اما الا درت هنا E مضروبة في E z. الا بغيت M عندي الفوق، اشنو غادي ندير؟ خاصني ندير ال plus، donc sigma على جوج epsilon fois E z. Voilà، هاني حسبت le champ ديالي، نقدر كاع نرسمو. يعني le champ ديالي كيفاش كيترسم؟ اشنو كتبنا؟ كتبنا واحد المعلومة اساسيه، قلنا بلي انه le champ E لي M هي اش؟ Le signe de z في سيغما مقسومة على جوج epsilon zéro مضروبة في E z. Voilà، ردوا معايا البال، ها هو المعلم ديالي، متفقين؟ هذا هو المعلم ديالي اللي غنرسم فيه هذا الشيء. Donc هذه هي E لي z، هذا هو z bien sûr. شوف الا كان z، الا ها انت اشنو قلنا؟ الا كان z positif ولا كانت هاد z négatif. الا كانت z positif غنلقى سيغما على جوج epsilon zéro، الا كانت z négatif غنلقى moins sigma على جوج epsilon zéro. Donc الا كانت z positif هنايا، متفقين؟ هي هادي شنو هي؟ هي سيغما على جوج epsilon zéro. الا كانت z اصغر من zéro هي هاد البلاصه، حيت هذا هو z. Voilà، هنا شنو هي القيمه؟ Moins sigma على جوج epsilon zéro. يعني هاني رسمت l'allure ديال le champ électrostatique، وغادي نكون ساليت théorème de Gauss. الا زربت في شي حاجة وكذا كنعتذر.